حميد، وقتاش نبداو ال projet هذاك اللي تفاهمنا عليه؟ وقتاش؟ مور العيد. صح. و sport وقتاش نولو؟ Sport مور العيد. مور العيد تاني. والريجيم هذاك وقتاش تبدا؟ مور العيد. والباك وقرب، وقتاش تبدا تقرا له؟ مور العيد. واش تقول لي؟ يقول لك مور العيد. والعيد وقتاش نجوزو؟ العيد مور العيد. السلام عليكم، معكم الموت، راني جيت نديك انت اللي اسمك حميد. هاي ما جات لي الموت ومازال ما نصليش وما درت حاجة مليحة في حياتي، ما درت الخير ما صدقت. يا ربي يا ربي، كيفاش نقابلك يا ربي؟ ايه راه فيا parce que تبعت الدنيا. ايه لو كان يزيدوا لي برك شوية وقت لعلي اعمل صالحا. نسقسيك، وقتاش تديني؟ نديك دوكا. الاجل تاعك كي يوصلوا للموت كي تجي ما كاش اللعب. انا الموت ماشي صاحبك باش نزيد نستناك شويه، فهمت؟ وزيد تاني هذه question تبوزيها للموت. واش عن بالك مالا وقتاش نديك؟ انا قلت نخلوها مور العيد خويا الموت. لا لا.